يا يابش حياكم على مطعم بيت جدي جبناكم. افلح من صلى على محمد وال محمد. جمعه مباركة علينا وعليكم ان شاء الله. هنا اول ما طبينا دعبول استقبلنا، وهنا طبينا على شادي قلنا له السلام عليكم شادي، جمعه مباركة عليك ان شاء الله. قلت له والله ميت من الجوع. قال لي هاي كل يوم راح تجي؟ قلت له اكلكم ما ينشبع منا حبيبي، اريد اكل ميت من الجوع. كان يقول لي تكرم عينك. وهنا شادي قال لي حمودات شو تريد؟ قلت له اريد دجاجه على تمن، نص دجاجه على تمن مندي، واهم شيء الفاصوليا. قال لي تكرم عينك مو تدلل. وهنا ما شاء الله تبارك الرحمن حضروا لنا التمن المندي وحطوا لنا الشعرية واللوز، وهنا جابوا لنا النص دجاجه. ما شاء الله شوفوا لي الترتيب فول وعلى حسب الاصول، يعني والله العظيم شي شهي. وهنا نزل لنا الاكل اني وشادي ودعبول، انطيت الدعبول الثوميه ما تعجبه، قلت له هاك هاي الحمص بطحينه. والله يا اخوان مو قصة مجاملة، بس والله العظيم الدجاج اللي عندهم والاكل اللي عندهم شيء ما ينوصف، يعني بعد السوريين وانتم تعرفون هذا الشيء. والحمد لله والشكر خلصنا. قلت له هسه على شاي وحط راسنا وننام. قال ايه والله. رجعت هنا انطاني دعبول الشاي، قلت له حبي وين موقعك؟ كان يقول لي حي البكر يم دورة البكر. كل الهلا بيكم، مطعم بيت جدي يرحبون بيكم.